الفقير إلى الله محمد إبراهيم الفطاني من تايلاند. الحمد لله. أحب أن أبارك لكم على القناة المدني تبع أمير الأهل السنة شيخ إلياس القادري. هذه سنة يقول سنة 16 لو ما غلطنا، يعني قد مرينا عليكم 15 سنة. هذه يفيد كثير لأمة محمدية، فيبارك فيكم هذه جهد، والله يزيدكم خير، وإن شاء الله يكون أنتشر هذه في الأنهار العالم، وإن شاء الله قناة هذه سيكون كذلك ينتشر أهل تايلاند خاصة وعموما أهل العالم عامة. بارك الله فينا وفيكم وللجميع، وسلامي ومن أهل الجميع علماء وأهل العلماء من تايلاند. بلغ سلام عليكم وأحبكم